بال90. راح احزرك حزوره جبار. ايه. اذا حليت الحزوره تربح وياي 1,850,000. خوش حكي. نوب جبار طويل والشمس بعيني، دخيلك يا رب. صارت لوز وجوز. جبار. ايه. الحزوره تقول ايه. القاع تنقلب. ايه. وانا ما انقلب، منو اني؟ البسمار. ها؟ البسمار. شلون عرفت جبار؟ والله عليك يا الله. عليك يا الله؟ إي والله. ما حد قال لك جبار؟ لا ما حد قال لي. اكيد؟ والله. جبار جوابك؟ ايه خطأ. خطأ، غير اقول لك خطأ. ها. ما ادري والله. واذا اقول لك جوابك؟ ما اعرف. الله انا يساعدك. باكستاني ما اعرف. ها؟ انا باكستاني. باكستاني؟ شلونك بابا؟ زين بابا؟ زين الحمد شلونك لله. بعد بابا؟ رمضان الحمد كريم. لله. إيه، رمضان يعني كريم. حتى لو باكستاني وانت بالعراق يمنا بضيافتنا، يعني انت صرت حالك حالنا، يعني لازم خليك تشارك ويانا. لازم الشغل. مسابقات. هلا حبيبي، شلونك؟ شلون اخبارك؟ شو اسمك بابا؟ سيد مجتبى. سيد مجتبى. ايه. سيد مجتبى؟ ايه سيد مجتبى. ايش قد صار لك هنا بالعراق؟ سنة ونص. سنة ونص. أيوة. شلون الشغل زين؟ شغل زين الحمد لله. لا هناك باكستان دز لهم فلوس دولار؟ إيه. إيه. زين عايشين؟ ايه زين. زين متونسين. ايه الحمد لله. ايش قد راح تبقى هنا بالعراق؟ زين سيد مجتبى، شلون تشوف العراق برمضان؟ حلو؟ ايه حلوة. ها. إيه والله. منو راح هنا لو باكستان؟ ايه حلو هنا اكو باكستان حلو. والله. زين رمضان كريم عليك مجتبى، انت شلون تجاوب؟ والله ما اعرف. اذا على حزرك حزوره، اذا فكيتها تربح وياي 850,000 دينار. okay؟ okay حبيبي. هذه كاميرتك، قول لها بال90. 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 سيد مجتبى، القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ والله ما اعرف. بابا سيد، قاع تنقلب، اني no انقلب، من اني؟ ايه والله ما اعرف. ها القاع yes تنقلب، اني no انقلب. ايه انا انقلب انت no من انقلب. اني؟ ها. رمضان كريم. حبيبي. bye bye، حتى بنقلاديش حكينا. بال90. بال90. وربت بال90 والله. السلام عليكم. شلونك؟ رمضان كريم. شلون امورك؟ علينا وعليكم ان شاء الله. شلون صرتي؟ الله يحفظكم ان شاء الله أبو يبارك. ابو يوسف أنا- الخياط، خياطة ابو يوسف. والنعم ابو يوسف الخياط، انا اشوفك انت من بعيد active، يعني نشط. نشط ان شاء الله. إيه، وحطها عينك. بال 190 وحطها لا وحطها. حطها 190 تاع اخوك خباش يعني. والنعم. والله. وعلى والنعم. اي. هاي كاميرتك شو تقول لها؟ اي هو السؤال شنو السؤال؟ انا اعرفه بس اريد اتاكد. بس كاميرتك شو تقول لها؟ بال90 بال 180 وربك يلا. أبو بال90 ادري كريستيانو. ابو يوسف إيه. روح ابوك ثلاثة قبلك حطوها بال90. حطوها بال90 بس. ايه فازوا واخذوها. ايوه اخذوها، انا اقول لك صحيح. إيه. بس هاي طولت، هاي كانت انا متابعكم بس ما لحقت التقي بكم لان كانت 2,400,000. مو؟ قلت خلي تزيد، دائما جائزة تزيد تصير نصيبي. تنك بس تكتب. هالمرة لا والله، بس هالمرة 3.5 ثق بالله اصير فوق الاربعة وانا اخذها. بروح ابوك. والعباس والحكم وين ما تجي بالعزيزيه لحقتكم. وين؟ وعلي والله خلاص. ابو يوسف. اي عيني. 3,500,000. يا الله. جائزة الحزور. اي والله بعد قلب. حافظ الحزور شو تقول انت؟ حافظ الحزوره قاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ يلا. راح اقول لك لو تقول لي روح منا درب، لو تقول لي يلا. المروحة السقفيه ما حد قايلها، انا هاي شوية اجرب حظ. ابو يوسف تدري وين حطيتها؟ إيه. حطيتها بالسقف. والعباس السقف. عبانه صح والله. يا غابة، بعد الله يكرم قلبي. عليك، شكرا جزيلا. شلونك؟ هلا حبيبي. شو اخبارك؟ شلون صحتك؟ هذا الولد واحنا الله جايين. يسلمك. انا شفت تبيع بالشارع، شفتك إيه. قلت لك هسه جاي وراك. احنا عدت جايين. الغرض وجيتك. والله صحيح. إيه. واحنا جايين. بعد بقت يم رب العالمين. يم رب العالمين. اذا جاوبت ايه يا رب. 2,750,000. 3,200,000. 3,200,000، بس اذا ما جاوبت تعطيني 10,000 راح اجيب فطور خادمه للبيت. كان. ها هي؟ والله خادمه. قدام الكاميرا. تامر امر، تعال بس يلا. على اللي جاي. يلا. هذا الولد وانا جاي للشعب من سوق شلال، فازدحام، رجع جاي يركض وراي، انت ايش تبيع؟ ما اعرف شنو تبيع. ابي هاي العاب مال إيه. السيارة. قال انا عندي الحل، قلت له تعال وراي الا بالكاميرا، قال لا هنا، قلت له ما اقدر الا بالكاميرا. هسه عسى ولعل الله سبحانه وتعالى ضام له الجائزة وراح يحطها بال90. جاهز للسؤال؟ جاهز. ها كاميرتك شو تقول لها؟ بالميتة مو بال90 اليوم اخليها. شو اسمك؟ بالميتة انا حيدر. حيدور ابو كرير. حبيبي. بالميتة. بالميتة تعال، خليها. تعال، تعال. بالزاوية الميتة خليها تعال تعال اليوم. تعال. القاع تنقلب. ايه. وانا ما انقلب. من اني؟ الله سبحانه وتعالى ربك يريد يقلبها يريد ما يقلبها. قلبك. انت تريد تخصصني 10,000 انا ادري بيك. لا والله، بس هو انا بيد رب العالمين. 10,000، جيب لي 10,000. تريد تنقلب، تريد ما تنقلب. تريد تنقلب، تريد ما تنقلب. هو بيده. بيد الله سبحانه وتعالى. بيد الله سبحانه لا، وتعالى. 10 هذا جيب. الجواب. لا، 10 ما يدري. لا، زين انا مو قايل لك 1000 مره، قايل لك حاجه. حاجه. حاجه حاجه، وجيت تركض. اي والله، وقلت إي. له انا اعرف. إي. وانا اعرف. مو هي بوعه، انا فكرت له قلت هو بيد رب العالمين، هو يقلبها، هو يخليها، بس هو ما ينقلب، هو يقلبها. بس انا رب العالمين مو حاجه، الله سبحانه وتعالى باو. صحيح. حيدر اذا يريد شيء إي. يسويه. صحيح. مو صحيح. حيدر ها. انت تريد تخسر لا والله العشره. وين اخذتك 10 بس. الا اعطيك اياها. لا والله ودي. هاك، هاي العشره. تسلم بس حبيبي. انت شنو؟ ايه. خلينا نلعب لعبه هسه انا وياك. شنو هي؟ لعبه كلش حلوه، انت اخذت العشره هسه بالعافيه إيه، عليك. الله يعافيك. زين راح اقول لك فد شغله تقولها مرتين. ايه. زين؟ إيه. تقدر بطتنا تبطبط بطتك مثل ما بطتنا بطت. سلمى شوي. والله عليك. بالعافيه عليك حيدور، نشوفك على خير. لك اياها، خل احفزك شويه واقول لك الجائزه وصلت الى 2 مليون و400. تعطوني اياها اكيد 100%. على كيف عليك، قدام كلك علينا. الجمهور. عم نشوفك اياها. انزل. لا على راسي. انزل. تفضل. تعال. لا لا ابد والله. الا شوفك اياها، الا شوفك اياها. جيب الجنطه، وين الجنطه؟ وين ابو البنك وينه؟ يلا ماكو مشكله. طبعا حتى ابو البنك يصير الجنطه. زين لحق علينا ابو البنك. لا الا شوفك لا اياها. ابد. الا انا اشقق. كلك فلوس. صدق اشقق. كلك فلوس. تعال وين؟ هذا عند واحد يذبح على الطير. عاشت ايدك. يوم باع بس باع. شوف اذا مو كاش مرجوع. هاك الشيء. وين ابو البنك هاك؟ ضمن مو تاخذ. يضحك يضحك. نعم. ابو من؟ ابو عبد الله. يلا ابو عبد الله جاهز؟ جاهز، تفضل اسال. عيد بال90 ضجت ضوجتني. بال90 يلا. القاع تنقلب وانا ما انقلب، من اني؟ المرايه او العين؟ لا وحده، ثبت بسرعه. المرايه. المرايه. نعم. جواب نهائي. جواب نهائي، نعم. متاكد متأكد جوابك؟ اي والله 100% المرايه. وصلنا لنهاية حلقتنا الأخيرة من برنامج بال90، والحمد لله والشكر. هسه ارتاح ضميري من بعد ما راحت ال4 ملايين للمكان الصح، راحت ل40 شخص لا على التعيين. حزورتنا الشهيرة اللي حيرت الناس، يمكن الله سبحانه وتعالى خلى الناس ما تعرفها وما خلاها تجي على البال، وهي كلش بسيطة حتى نوزعها لهاي الناس. معقولة هذا الجواب أو هذا حل الحزورة صار بعيد عليكم؟ اكو كم حل كان كلش قريب من حزورتنا اللي هي الطياره والطوبه، لكن الطياره من تحط على القاع وتنقلب القاع تنقلب الطياره، والطوبه ايضا اذا حطت على القاع وتنقلب القاع تنقلب الطوبه. تردون تعرفون الحل؟ هذا الحل قدامكم. هذا الحل قدامكم. عوفه عوفه. الحل هو قبل لا نطيرها البالون او النفاخه تقلبه ما ينقلب، تقلبه ما ينقلب، عوفه طار. النفاخه سواء كان بيها غاز او ما بيها غاز، مجرد ما تخليها هيتي ما تنقلب، تخليها هيتي هم ما تنقلب وتبقى تتقلب. القاع تنقلب واني ما انقلب، منو اني؟ جوابها البالون او النفاخه. هذا هو الجواب اللي كان بعيد على كل الناس اللي التقينا بيها. واحب اذكر انه كم شخص جاوب صح بس مو بالكاميرا، اللي هو في منطقه الزعفرانيه شرطي مرور، بعدنا ما مصورين بالكاميرا، فشاورني قال لي جواب النفاخه، قلت له انا مؤمن ما اقول لك صح او غلط الا بالكاميرا، تعال اطلع بالبرنامج تجاوب. قال لا لابس الزي وما اقدر اطلع بالكاميرا. هذا واحد. والشخص الثاني رجل في منطقه البياع، كنا خاتمين الحلقه وصعدنا بالسياره ومفسخين الكاميرات، واجى ايضا راجع شويه، قلت له انا ما اقدر اجاوبك صح او غلط الا بالكاميرا، والبرنامج انتهى. ايضا شاورني وقال لي النفاخه وما قدرت اجاوبه. والشخص الاخر باحد المسجات على الانستغرام الخاص بي ايضا جاوب قال الجواب هو النفاخه. شكر موصول لفريق العمل اللي تعب معانا في البرنامج، وشكر موصول لكل شخص شارك معانا في برنامج بال90، شاقينا وياه، ضحكنا وياه، يحاللنا ويواهبنا، كان البرنامج يجنن. اني في يعني انا في هذه الحلقه الاخيره كنت الحلقه الوحيده اللي ما كنت اتمنى انه تنتهي، لان وانا انزل للناس والناس كلهم شايفين البرنامج ويعرفوه وفرحتهم. شكرا لكم، واعتذر من كل شخص ما جاوبته. انتظرونا ان شاء الله بموسم جديد وقادم لبرنامج بال90 وحزوره جديده. في امان الله.